سمعت الراب وقت كان بلي كاتشات، وقت كنت ياسر تحب الكوميكات ودان ولا قبلك انمي توباك ولا بيجي من بكري في ودني سروال large ومدور كاسكات. كنت ندور بالوالكمان في الكارديات، كنت فورا zéro coupe تاع les tracks، كانوا يعيطولي قرقوعة ولا كوشاك. كنت différent بلا différence، كنت مهني وانا عايش la souffrance. كنت نخدم في حانوت تاع les cassettes، بعت الساشيات وغسلت الطوموبيلات. كنت نلبس غير النايكة والفلة، كنت نجيب حق الكفة وحق الفلة. كنت نحمد ربي بالحياة قابل، كنت mineur capable responsable. وين كنتي وقت كانت الحقرة في عيني؟ وين كنتي ما كنتي ما عندكش؟ وين كنتي كنتي ما تديهاش فيا؟ وين كنتي واني عايش مع الصواريخ؟ وين كنتي كنت مفكر انا الصباح؟ وين كنتي خليني في الصوت كان مرتاح؟ وين كنتي كنت ندير في الاعصاب؟ وين كنتي يعني من الراح؟ وقت كنتي توضح اكتب فريمي، كنت نفركت على رمي تريمي. كنت في الواقع مدرسة في كلامي، ندي قلبي تلقى خارج على لساني. كنت نستنى في نهار تجيني رسالة، نطلق لسان بالراب ندير الحالة. المرة الأولى اللي درت فيها الثقة، عطيتها قلبي وسري هي الموسيقى. عندي إحساس ونحس بالناس. نكتب على الكون، نكتب على المظلوم، نكتب على المدفون، نكتب على المحروم، نكتب خلتني كتيبة صبرتني، حبيتها كيما يما اللي كبرتني. نهضر وكلامي في الشوك يفوت، نقول الحق ونعرف روحي نموت. وين كنتي وقت كانت الحقرة في عيني؟ وين كنتي ما كنتي ما عندكش؟ وين كنتي كنتي ما تديهاش فيا؟ وين كنتي واني عايش مع الصواريخ؟ وين كنتي كنت مفكر انا الصباح؟ وين كنتي؟